دقلة وحليب مع الأستاذ البخاري بن صالح. سبحانك اللهم وبحمدك، أصبحنا وأنت كافينا وحامينا. سبحانك سبحانك سبحان الذي فطر السماوات والأرض وفلق الحب والنوى وأخرج الحي من الميت والميت من الحي وفلق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا أنشأ الخليقة من نفس واحدة وبدأ خلق الإنسان من طين وركبه من نطفة وأبدع الكون بكلمة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. صدق الله العظيم. الله تبارك وتعالى جعل الشمس سراجا والقمر نورا والنجوم هداية والليل لباسا والنهار معاشا والسماء سقفا محفوظا. والله تبارك وتعالى جعل الأرض قرارا والجبال أوتادا والماء حياة، جعل البحر أمواجا وأنزل من المعصرات ماء ثجاجا وأنشأ الخليقة قرونا وأفواجا. فتبارك الله أحسن الخالقين. الله تعالى أنزل من السماء ماء وأخرج من الأرض نباتا وجعل حبا متراكبا وأنشأ زيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا وعنبا وقضبا. الله تعالى الذي أحسن كل شيء خلقه. الله تبارك وتعالى نطق الجبل فجر الحجر ظلل الغمام فلق البحر أنزل الحديد أرسل الرياح أنشأ البرق شق القمر قدح النار في الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. صدق الله العظيم. دقلة وحليب مع الأستاذ البخاري بن صالح.